السلام عليكم. j'espère que vous allez bien. كما قلت لكم في هاد لا فيديو رايحين نتعرفوا على لا كولوراسيون دو غرام. كما قلت لكم في الفيديو اللي عدى راح نشرحها لكم بار ايتاب وكيفاش راح تصرا هاد لا كولوراسيون. لا كولوراسيون دو غرام، لو بوت تاع لا كولوراسيون دو غرام هو déterminer le type de paroi d'une bactérie, c'est-à-dire si elle est gram positif ou bien négative. تما حنا بلا كولوراسيون هادي تاعنا راح نعرفوا واش من نوع تاع البكتيريا، اسكو غرام بوزيتيف اسكو غرام ou bien gram négatif. Bon, la coloration de Gram doit son nom au scientifique Hans Christian Gram. هذا العالم هو اللي حط لنا ميزو بوين cette technique، هذه التقنية en 1882 et qui l'a publiéها في 1884. دونك تما هاد الكولوراسيون مهمة جدا، تحدد لنا واش من تيب تاع البكتيري، اسكو بكتيري غرام نيجاتيف او بيان بكتيري غرام بوزيتيف، وهذا على حساب الباروا تاع هذيك البكتيري نقدروا نعرفوها. درك حنا كيفاش نهزو عينه باش نديروا عليها هاد التجربه؟ نهزو ان بريليفمون سوا يكون من ميليو سوليد. الميليو سوليد واش هو؟ كي نديرو كولتور في لا بواط دو بيتري، عندنا بواط دو بيتري نديرو فيها لا كولتور تاعنا، سوا ان ميليو ليكيد يكون في ان توب نديرو سسبونسيون، نهزو من هاد لا سسبونسيون. فوالا هادي عرفناها. درك حنا بار اكزومبل اول حاجه حنا راح نقولو نهزو من اون بواط دو بيتري، بواط دو بيتري ان ايشانتيون ريسون، يعني لازم نهزو ان ايشانتيون جديد ماشي عنده بزاف، اقل من 24 ساعه. اي ريكوموندي لي بكتيري بلو فيي، يعني البكتيريا اللي تكون كبيره في العمر تقدر تعطينا تقدر لي باروا تاعها يكونوا اندوماجي، يفسدوا لي باروا تاعها تاع لا سيلول، وهذا ما راح يفسد لنا فوسي لي ريزولطا دو لا كولوراسيون، يعني ما تعطيناش دي ريزولطا صحاح. واش راح نستعملوا في هاد لا كولوراسيون؟ راح نستعملوا هاد لي برودوي يوتيليزي اللي هما كريستال فيولي ou bien violet de Jantin ou bien هادي mordonsage oligol solution iodurée, mélange d'alcool acétone ou safranine. bon كيفاش راح نديرو حنا لي زيتاب تاعنا؟ اول حاجه نجيبو لا لام كما تعرفوها، لا لام هذيك اللي نحطو عليها اللي نبوزيو عليها العينه تاعنا باش نشوفوها سو الميكروسكوب. نهزو بلا اونس اون بلاتين، دوك نوريلكم لا اونس اون بلاتين كيفاش تيجي. بون فوالا هذه هي لا اونس اون بلاتين اللي رايحين نستعملوها. دونك بعد ما شفنا لا اونس اون بلاتين، هذيك لا اونس راح نهزو بها من لا بواط دو بيتري ان ايشانتيون، نهزو ان ايشانتيون نحكمو هكا. قبل ما نهزو نستيريليزيوها في الباك بنزين. الباك بنزين هو هذاك الموقد اللي نشعلوه في لا باياس تاعنا، نشعلوه باش نيفيتيو اي كونتاميناسيون، اي انتقال تاع اي حاجه لتما ما تكونش كونتاميناسيون، باش ما ديروش ما تفوسيناش لي ريزولطا. قلنا نهزو هذيك ليشانتيون باللونس هذيك تاع بلاتين ونحطو غوت دو، باغ اكزومبل هذه هي لا لام، ها هي لا لام باغ اكزومبل، هنا نحطو ان غوت دو ونحطو فيها هذاك ليشانتيون اللي هزينا ونحلوه كامل سور لا لام. فوالا نديرو هكا، نحلوه سور لا لام فوالا هكا. ومن بعد كي حنا سي بون حطيناها نديرو نسيشيوها فوق لو باك بنزين. الباك بنزين داك الموقد تاع النار نسيشيوها، مي اتونسيون ما نلازمش نسيشيوها فوالا، مي اتونسيون ما لازمش نسخنوها بزاف سينو نفسدو العينه تاعنا. بون لازم النار تاعها كي نحطوها هنا فوق اليد ما تحرقناش، كي نحطو لا لام تاعنا فوق يدنا نلقاوها ما تحرقش. بون هاو سيشيناها مليح باش نفيكسيو تاع لي شونتيون تاعنا لي باكتيري تاعنا فوق لا لام. ابري واش نديرو؟ نبداو بلا كولوراسيون.
نبداو بأول واحد هو الكريستال فيولي. نزيدو الكريستال فيولي. الكريستال فيولي هذا واش يدير لنا؟ permet de colorer toutes les bactéries en violet, soit gram positif soit gram négatif. معناها هاد الكريستال فيولي اي نوع من البكتيريا يكولوريها لنا، سواء تكون بوزيتيف غرام نيجاتيف ولا غرام بوزيتيف، ما يهمش النوع تما. نخليوها 1 مينوت وحدو. بعد ما تفوت لا مينوت نتاعنا واش نديرو؟ نغسلوه سوا بلو ديستيلي، سوا بلو ديستيلي سوا بالروبيني تاع العين اللي يكون في اللابوراتوار. نكيرفيو هك لا لامن تاعنا ونخليو الماء يسيح. بون سي بون، درك إليمينا هاد الكولورون هذا. درك نستعملو دوزيام برودوي اللي هو اليود. اليود هذا واش يدير لنا؟ كي نحطو اليود تاني نحطوه فوق، نكبو اليود فوق لي شونتيون تاعنا، هذا اليود يستابيليزي لنا شغل يفيكسينا هذيك لا كولور، هذيك لا ستابيليزي لا كولوراسيون فيوليت، يعني الفيولي هذيك تبقى لنا في لي زيشونتيون نتاعنا، يفيكسيها لنا. فوالا كيف نخليو 1 مينوت بعدا توجور، ومن بعد نزيدو نغسلو كيما في الاول. نزيدو نغسلوها سوا بلو ديستيلي تاعنا سوا تحت الروبيني، نحلو العين ونحطوه تحت الروبيني. فوالا بون ابري هاد ليطاب هادي تجي ليطاب تاع لو ميلونج دالكول اي داسيتون. لو ميلونج دالكول و اسيتون هذا واش يدير؟ اجي كوم ديكولورون، يعني ينحي لنا هذاك اللون، هذاك ديكولورون يديكولير لنا لي شونتيو تاع، يعني يقضي على اللون نحيه. واش يدير لي بكتيري؟ شي لي بكتيري غرام نيجاتيف كار il détruit la membrane externe تاعها، يعني لا ممبر كما قلنا في الفيديو اللي عدى كي شرحنا تاع لي باروا اونتر و كومباريزون اونتر لا باروا تاع الغرام نيجاتيف و غرام بوزيتيف. الاخرى قلنا عندها ان كوش مانس رقيقه بزاف تاع البيبتيدوغليكان، والاخرى دي ميلتي كوش تكون ايباس كبيره بزاف. بون على هادي مادام هادي خفيفه دونك هادي لا ممبران اكسترن تاعنا خي قلنا الغرام نيجاتيف ثاني عندها اون ممبران اكسترن زايده، يديترويها يكسرها ويخلي يسمح بلا كولور، لا كولور هذيك لا سورتي هذيك تخرج تاع لا كولوراسيون فيولات، يعني تروح دو سي بكتيري. دونك لو غرام بوزيتيف كي يخرج لنا الكولورون ترجع ان كولور، غرام نيجاتيف باردون ترجع ان كولور. الور كو لو غرام بوزيتيف اللي عندها اون كوش ايباس، يعني سميكه جدا ما يقدرش يفوتها هذاك البرودوي، تبقى موف فيولي، تعطينا لا كولور موف فيولي. درك بعد ليطاب هادي نخليوها 10 سكوند، توجور نخليو الوقت معين 10 سكوند ابوبري هكاك. لو طون هو نقدروا لو طون لي نكبو برك هذاك البرودوي نعوجو لوحدو ويهبط لنا يسيل لنا هذاك اللي حطيناه كامل ويفرغ، تبان باللي المساحه راهو الكولورون راح. فوالا تبان المساحه اذا اللي تكولوراو هاو تكولوراو لداخل اللي باقيين نشوفهم بسي ميكروسكوب، اللي ما تكولوراوش او نشوفهم يبقاو يرجعوا ان كولور. درك في ليطاب الاخرى واش نزيدو الصفرانين. الصفرانين هذا هو ريكولورون ولا نقولوا له كونتر كولوراسيون، نعاودو نكولوريو به لي شونتيون تاعنا. دونك نعاودو نهزو الصفرانين هذاك نحطو فوق لي شونتيون فوق لا لام تاعنا، نحطو هذاك الريكولورون. واش يدير لنا هذا يعطينا الكولور روج لي بكتيري غرام نيجاتيف بعد ما كانوا ان كولور، كي نحينا لهم الكولور فيوليت لا كولور فيولي نحاها. درك هذا الصفرانين يعاود يعطيها ان كولور روج لي بكتيري هذه تاع غرام نيجاتيف. فوالا هذه هي. دونك كي حطينا هادو كامل لي برودوي دركا واش راح نشوفو؟ درك نشوفو سو ميكروسكوب. دونك لي تكولورا وشاك كولور عندها انديكاسيون. بون لا كولور سو
microscope est bleu violet. كي نشوفوها bleu violet c'est des grammes positifs كما قلنا بكري. لا كولور هذيك ما نحاها لناش الكول و لاسيتون، ما قدرناش على هذيك لا كولور. دونك بقات بلو فيولي نلقاوها كي نشوفوها تحت الميكروسكوب نقولوا بلي هذه غرام بوزيتيف. اما اذا كانت روج ولا روز كما قلنا الصفراني لونا لي غرام نيجاتيف بار لا كولور en couleur rose ou bien rouge نقولوا سي دي غرام نيجاتيف. وهكا قدرنا نشوفوا ونفرقوا بين الغرام بوزيتيف والغرام نيجاتيف من لا باروا نتاعهم. حسب لا كولور نعرفوا واش من باروا، نعرفوا واش من بكتيري، واش من تيب. اسكو عندها باروا مانس او بيان عندها ميلتيكوش اللي هي غرام بوزيتيف. دوك كالكو زيكزامبل على لي بكتيري تاعنا. لي بكتيري غرام بوزيتيف لي ستافيلوكوك apparaissent en groupe de raisin. كيما قرينا في الكور اللي عدى نشوفوها لي ستافيلوكوك نشوفوهم كي شغل عنقود عنب. لي ستريبتوكوك sous la forme d'une chaînette violet، يعني كي نشوفو فيوليت نشوفوها كي شغل سلسلة ملونة بنفسجي. لي بكتيري غرام نيجاتيف كيما إشيريشيا كولي تظهر لنا sous la forme de bacille rose. هذه هي لا كولوراسيون دو غرام. بون هذه هي لي زيتاب اللي نديروها في لي تي بي. هذا واش نديرو، هذه هي لي زيتاب اللي نديروها في لو تي بي نتاعنا. تسمى هذه هي باختصار بالمختصر المفيد عطيتكم واش نستعملو ولي برودوي اللي راح نستعملوهم، وكل برودوي واش راح يأثر علينا، واش راح يدير لنا في العمليه تاع الكولوراسيون هذه، واش تأثيره في العمليه تاع الكولوراسيون هذه هي. وان شاء الله تكونوا فهمتيوها. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله دوك نكمل لكم الشرح تاع لو كور. والسلام عليكم.